تعالوا هنعمل جاتو شاتو، بس المرة دي بطريقة مختلفة. هنعمله في ايه؟ في فناجيل وعلى البخار المية هنسويه. اول حاجة كوباية من السكر وكوباية من الزيت وكوباية من الحليب وربع كوب من الكاكاو الخام اللي هو الغير محلى. هضربهم كلهم مع بعض، القوام هنا هيتقل. بعد كده هاخد من القوام ده كوباية، والباقي هضيف عليه المكونات دي: بيضتين بدرجة حرارة الغرفة وشوية فانيلا، وهضرب تاني. وبعد كده هضيف كوباية من الدقيق عليها معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وهرجع اضرب تاني. هجيب بقى الفناجيل بتاعتي او الكوبايات بتاعتك وهبتدي ادهنها شوية زيت كده، وبعد كده حمليها بالخليط اللي احنا عملناه، حمليها 3/4 الكوب او الفنجان. وبعد كده هجيب الحله بتاعتي، لازم تكون غويطه، وهقول لكم لازم تكون غويطه ليه، عشان لما تقب ما تلزقش في الفوطه اللي احنا هنحطها دلوقتي للتسويه. هنا انا حسيت الميه قليله فزودت الميه، لازم تكون نص الفنجان، وقفلته بالشكل ده علشان انا مش عايزاها تخش لها اي هواء. حطيتها على ايه؟ على درجه حراره منخفضه جدا لمده 12 دقيقه. وتعالوا نجربها بالايه؟ بالخشب زي الفل. هسيبها كده بقى على جنب بالبخار بتاعها لحد ما نعمل التسقيه بتاعتها. عباره عن ربع كوب من الحليب وعليه معلقه من الايه؟ من السكر. هعمل كده تخرام في الكيك وبعدين هزقيها، وبعدين هنزل بالخليط اللي سبناه على جنب. وتعالوا بينا ندوق. عايزه اقول لكم الطعم الرهيب، خطيره، ما خدتش كده غير 12 دقيقه بس عمايلها كلها. يلا بسرعه قوموا اعملوها واحفظوا الفيديو عندكم، ما تنسوش اللايك والشير. باي باي.